اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ اش اخباركم؟ كي دايره اموركم؟ احوال ديالكم، صحيحتكم؟ نتمنىكم كاملين تكونوا على خير وبخير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم في قناتي، ودائما شهيوات اقتصاديه بسيطه في متناول الجميع. اليوم ان شاء الله فيديو جديد في القناه. اليوم غنشارك معكم محينشه كبيره بحجم عائلي اللي كتجي رائعه بالورقه ديال البسطيله، كتجي بنينه وبحشوه اقتصاديه. بداو على بركه الله. عندي هنايا واحد العلبه ديال الشعريه الصينيه، وعندي هنايا جوج بصلات اللي مقطعاهم رقاق، وعندي هنايا 125 غرام ديال الصدر ديال لاداند. عندي هنايا الزيت العاديه. بالنسبه للعطريه عندي هنايا واحد راس معلقه صغيره ديال البزار، وعندي هنايا معلقه صغيره عامره ديال الملحه. عندي هنايا الخرقوم البلدي. عندي هنايا تحميره اولا الفلفله حمراء. عندي هنايا سكينجبير. بالنسبه لهاد العطريه دايره معلقه صغيره. وعندي هنايا قزبر ومعدنوس اللي عندي في المجمد، الا كان عندكم فريش من الاحسن. هادو هما المقادير اللي غادي نحتاج في هاد المحينشه. اول حاجه البنات غادي ناخذ هاد الشعريه اللي غادي نوضعها في واحد الاناء، وغادي نخوي عليها الماء طايب وغنخليها مرقده، وغادي ندوز باش نطيب الحشوه ديالي. بداو على بركه الله. اول حاجه البنات خديت هاد المقيله اللي وضعتها فوق النار، دابا غادي نضيف ليها الزيت. واحد شويه ديال الزيت اللي غادي يطيب فيه هاد البصيله والصدر ديال الدجاج. نتوما البنات الكميه كتبقى على حسب عدد افراد الاسره. دابا غادي نضيف البصله، دابا البنات غادي نضيف الصدر ديال لاداند. كنخليو غير شويه البصله تدبال، ومن بعد كنضيفوا عليها هذا الصدر. ممكن تعوضوه بالكفته. دابا غادي نضيف البزار والملحه. دابا البنات بعد ما طاب ليا هذا الصدر وطابت ليا البصيله، دابا غادي نضيف الطريه. دابا غنضيف ليهم الكزبر ومعدنوس اللي عندي المجمد. ودابا البنات غنضيف لهم الشعريه بعد ما صفيتها من الماء وقطعتها، وغنضيف لهم الزيتون اللي قطعته. نسيت البنات ما حطيتوش مع المقادير، فهو قطعته رقيق. دابا البنات غادي نطفي عليها وغنخليها تبرد باش ندوز نعمر بها الورقه ديالي. خليكم معايا. هنا البنات بعد ما خليت الحشوه ديالي تبرد وضعتها في هاد الطبيسيل وخليتها تبرد جانبا. دابا غادي ناخذ الورقه ديالي. هانتوما
غادي نحلها وندهنها بالزيت، ممكن تدهنوها بالزبده. كنحلوها البنات غير بشويه باش ما تقطعش لينا. وغنسرحها فوق الرخامه، وغادي ندهنها بالزيت. كناخذ الورقه الثانيه حتى هي كنحلها. وكنوضعها في الجنب ديال الورقه الاولى. وحتى هي غندهنها بالزيت. دابا البنات كما كتلاحظوا ها نتوما الشكل ديالهم كيفاش درت ليهم. حطيت ورقه على ورقه، ما غاديش ندوبل الورقه. دابا غادي ناخذ الحشوه ديالي. كما كتلاحظوا البنات الحشوه ما وضعتهاش الوسط، وضعتها في الاخر ديال الثانيه اللي غادي نبدا نثني، وخليت هنايا خاويه شويه ومن هذا الطرف خاويه شويه. دابا غادي نبدا نثني بحال هكا، وما نزيروش البنات
نبغيو نثنيو الورقه، ما نزيروش على الحشوه بحال هكا. وكنبداو نروليو فيها بشويه باش ما تقطعش لينا الورقه. ها نتوما كما كتلاحظوا بعد ما روليت هاد الحشوه ديالي، دابا غادي نبدا نطوي بهذا الشكل. نشكلها بحال هكا كما كتلاحظوا، وما نزيرش. نتمنى الصوره تكون واضحه. هانتوما الشكل ديالها دابا غادي نوضعها في اللاطه اولا في المقله المقله الثقيله اللي كنطيبوا فيها الحرشه اولا المسمن اللي متوفره عندكم، غادي توضعوا فيها. دابا انا غنوضعها في المقله، وغادي ناخذ الورقه ديالي ونعاود بنفس الطريقه. كما كتلاحظوا البنات، هاد البلاصه كنخليوها خاويه باش كندخلوا فيها هاد الطرف ديال الورقه ديالنا اولا ديال المحينشه بحال هكا. كنحلوها بحال هاد الشكل وكنحاولوا زعما نلاقيوها، كندخلوا فيها هاد. دابا البنات غادي ندهنها بالزيت. نتوما البنات غتحكموا في الدوره ديال المحينشه. انا عندي المقله صغيره، درت فيها هاد 2 دورات. نتوما غادي تحكموا في الدوره ديال العبار اللي عندكم ديال المقله اولا ديال اللاطه. دابا غندهنها بالزيت البنات، ممكن تدهنوها بالبيض، صفار ديال البيضه اولا بالزبده. دابا البنات عندي هنايا حبوب ديال الخشخاش، ممكن تزينوها باي حاجه متوفره عندكم. دابا البنات بعد ما ساليت المحنشه ديالي، دابا غادي ندخلها للفرن. بالنسبه للبنات الفرن يكون سخون. ملي تبداو تصايبوا في المحنشه تشعلوا على الفرن باش يسخن، باش من كندخلوا ليه المحنشه ديالنا كتجينا مقرمشه. ونتلاقاو في الشكل النهائي ديالها. ودابا رجعت لكم البنات بعد ما طابت ليا المحنشه ديالي. هانتوما الشكل ديالها كيفاش كيجي، كتجي رائعه وكتجي محمره. بقى ما دهنتهاش البنات بالبيض. هانتوما الشكل ديالها كتجي مقرمشه. وانتم اللي غتحكموا في الحجم ديالها. انا على حسب المقيله عندي صغيره، داكشي علاش درت هذا الحجم. كيبقى داكشي على حسب عدد افراد الاسره. وكتجي مقرمشه. سمعوا كتجي شي حاجه اللي رائعه. نبدلوا شويه على المسمن وعلى داكشي المعمر نديروا. هانتوما كاقتراح شاركته معكم، نتمنى يعجبكم. وما تنساوش ديروا لايك وتابونوا عندي في القناه باش يوصلكم كل جديد الوصفات ديالي. نتلاقاو في فيديو مقبل. في امان الله.